السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابع ابتدائي نيفو سي ام ان من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس هذا غادي يكون هو ديال لي سون أون و أون و أون. écrit avec M devant M ou P ou B. إذا كما عندنا في الكتاب المدرسي هاد الدرس هذا ديال الأورتوغراف عندنا هاد لي سون غادي نشوفوهم فاش تيتكتبوا قبل من M و P و B. إذا ديجا كنا قرينا هاد لي سون هادو قبل، قرينا لي سون اللي تتقراو أون اللي تتكتبوا على شكل أو إن ولا أو إم، و لي سون أون اللي تيتكتبوا على شكل إي إم ولا إي إن، و لي سون أون اللي تيتكتبوا على شكل ديال أو إن ولا أو إم. إذا هادو ديجا كنا قريناهم، دابا غادي نجمعوهم وغادي نشوفو فاش تنكتبوهم فاش يكون عندنا ام و بي و بي شنو تنكتبو، واش او ان ولا او ام ولا. المهم هادشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله في هاد الدرس هذا. اذا قالك avant de commencer écris les noms qui correspondent à ces dessins. Que remarques-tu sur leur orthographe. اذا عندنا لا بروميير ايماج عندنا فيها رجل، اذا جومب، اذا نكتبو اون جومب. شفتو جومب مكتوبه ا ام تما لو سون اون. اذا قبل من بي كتبنا ا ام ما كتبناش ا ان، هادشي اللي غادي نشوفو. اذا لو تامبر عندنا ان تامبر، اذا عندنا اي ام وعندنا ان بلومبي، اذا كيفاش كتبناها او ام. اذا هادو هما حاولنا نكتبوا لي نون ديال هاد لي ديسان اللي قدامنا. دابا غادي ندوزو جوبسيرف اي جي لابور. غادي نحاولوا نقراو هاد لي 3 فراز وغادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون. قالك لو كوسكوس دو لا مير ديكرام اي انكومبارابل. La phrase الثانية Ekram tombe dans un sommeil profond. La phrase C qui a amené les enfants ce matin à l'école. إذا كما تشوفوا في هاد لي 3 فراز عندنا فيهم هاد لي سون أون اللي كتبناهم devant M و P و B ولا ما مكتوبينش قدامهم. إذا هادشي اللي غادي نشوفو. بالنسبة لا بروميير كيسيون قالك dans la phrase B يعني الدوزيام فراز le son on est répété 2 fois. Est-il écrit avec les mêmes lettres? Essaie d'expliquer pourquoi. إذا نمشيو للدوزيام phrase. عندنا إكرام tombe dans un sommeil profond. إذا عندنا تما لو سون أون مكتوب 2 مرات معاود. عندنا في tombe و profond. tombe كتبناه على شكل أو إم و profond كتبناه على شكل أو إن. إذا شنو هو مكتوب مرة كتبناه على شكل أو إم مرة على شكل أو إن. علاش؟ حيت فاش تيكون عندنا بي ولا بي ولا ام ما تنكتبوش او ان، تنديرو او ام. اذا الجواب على هذا السؤال هذا dans la phrase B le son on est répété 2 fois mais il n'est pas écrit de la même façon. Dans profond il est écrit avec on suivi d'un D et dans tombe avec on suivi d'un B. اذا فاش شفتو كيفاش كتبناهم مختلفين في tombe و profond. السؤال الثاني قالك dans la phrase C le son on est répété 3 fois. Il est écrit avec les mêmes lettres. Quelle remarque peux-tu faire? إذا la phrase C عندنا كما تشوفوا le son on عندنا amener وعندنا enfant وعندنا matin. إذا تعاود 3 المرات وقال لك تكتب بلي ميم lettre. Quelle remarque peux-tu faire? إذا كجواب على هذا السؤال هذا dans la phrase C le son on se répète 3 fois mais il ne s'écrit pas de la même façon. ما تكتبش بنفس الطريقة. في amener كتبنا على شكل او ام وفي enfant كتبنا على شكل او ان وفي matin كتبنا على شكل اي ان. إذا مرة كتبنا على شكل او ان مرة كتبناه على شكل او ام. نمشيو للتخوازيام question. Devant quelle lettre se trouve M dans les mots contenant les sons en ou on. إذا شنو هما كجواب على هذا السؤال. Dans les 3 phrases la lettre M se trouve devant P و B و M. إذا فاش تكون عندنا او ان ولا او ام دائما داك لو سون اون تنكتبو ام
فاش تكون عندنا قبل سابقها إما بي ولا بي ولا إم. إذا هذه هي لو غومارك. السؤال الرابع قالك غومارك بوتو فيغ. إذا دائما تنكتبو أو إن، تنكتبو إم، باش منكتبوش إن تنكتبو إم فاش تكون عندنا سابقها إما بي ولا بي ولا إم. إذا غادي نمشيو نشوفو القاعدة. قالك devant les lettres M ou P ou B, il faut écrire la lettre M au lieu de la lettre N. Exemple ديال emmener, compagnon, impossible, ambulance. شفتوها؟ عندنا impossible عندنا P, ambulance B, compagnon P و emmener M. ولكن عندنا واحد لي زيكسيبسيون اللي غادي تعرفوهم هما هادو. عندنا ان بونبون واخا عندنا بي ولكن كتبنا او ان ما كتبناش او ام. بونبون و بونبونيير و نيوموان و ان نون اون بون بوان. اذا هادو هما فين عندنا هاد لي زيكسيبسيون اللي غادي تعقلوا عليهم. واخا عندنا بي تما ولا بي ولا ام كتبنا او ان وما كتبناش او ام. اذا ندوزو دابا لي زيكزارسيس. التمرين الاول قالك اونتور en vert les lettres qui font le son en et en bleu celles qui font le son en. Explique leur orthographe. إذا un moulin à légumes. إذا غادي نحاولو moulin كيما شفتو تما عندنا le son en اللي تكتب لنا على شكل ان نسطرو عليه bleu bleu. وعندنا un cendrier on bleu vert. Rapidement en bleu vert. Les ingrédients عندنا les ingrédients فيها les uns إذا عندنا bleu vert و عندنا limpide IM ما مشروكاش داك L ما داخلاش غير IM. إذا بالزرق un exemple bleu vert simplement IM bleu bleu EN ديال simplement حتى هي bleu vert و imbuvable IM اللي غادي تكون عندنا bleu bleu. إذا ندوزو l'exercice numéro 2. Recopier complète ces mots avec N ولا M. هادي ساهلة فين ما كانت عندنا B ولا P ولا M غادي نديرو M. إذا ما كانتش عندنا نكتبو N. إذا un employé كاينة P غادي نكتبو M. Jambe كاينة B إذا غادي نكتبو M. Montagne كاينة T إذا غادي نكتبو N. مكايناش B و P و M. Température كاينة P إذا نكتبو M. Combien كاينة B غادي نكتبو M. ردو بالكم لي زيكسيبسيون. ان اكزامبل نكتبو ام. كوم بي اذا نكتبو ام. بلافون نكتبو ان. لو برينتون اذا ان والثانية ام. لي فاكونس ان. دو لومبر ام. لا تومبيت ام. نمشيو للإكزارسيس نيميرو 3. قالك غوكوبي كومبليت افيك او ان ولا او ام. اذا نفس الحاجه الا كانت عندنا بي ولا بي ولا ام غادي نكتبو او ام. الا كانت ما كايناش غادي نكتبو او ان. جيم لا كومبوت اذا عندنا بي اذا نكتبو او ام. لا كونفيتور عندنا اف اذا او ان. اي لي بونبون واخا عندنا بي تما غادي نكتبو او ان حيت كاينه في لي زيكسيبسيون خاصنا نعقلو عليها. تو سي écrire لي نومبر اذا نومبر او ام jusqu'à 100. Comme l'exercice, avez-vous compris OM cette leçon ON. On se repose à l'ombre OM de ce grand arbre. Content ON ou pas content ON. Il faut payer content. إذن content. إذن OM. 4. Écrire les mots qui correspondent à ces définitions. إذا غادي نشوفو نعطيو les définitions ديال هاد les mots. N'oublie pas d'encoller en avant de poster ta lettre. يعني شنو هو اللي خاصنا نلصقو قبل ما نكتبو نديرو لا لتر ديالنا هو لو timbre. إذا نكتبو timbre un timbre. C'est la saison des champs fleuris. إذا شكون هي هاد la saison هو le printemps. C'est le dernier mois de l'année. Je connais le dernier mois de l'année, ou décembre. C'est celui qui a gagné la médaille d'or. Je connais le champion. Le champion. Au cercle, il faut sauter les animaux dans un cerceau. Je connais le dompteur. إذن هادو هما
هذا هو ليكزارسيس الكاتريام اللي كان عندنا هو الآخر. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو إلا عجبكم أكيد. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد ما عليه إلا يتواصل معنا، سواء عبر صفحتنا على الفيسبوك غادي تلقاو اللين ديالها في لابواط ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير ونحاولوا إن شاء الله نتواصلوا معكم. إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.